أهلين baby. لا كنت زعلانة بس هلأ رضيت بعد ما سمعت صوتك. شو حبيبي امتى بدنا نلتقى؟ ايه انا ما عندي شي. طيب معناته بس خلص شغلك حاكيني، انا بكون جاهزة. يلا bye. سميحة، سميحة موبايلك عم يرن، قومي ردي قومي. الو، اهلين رغد، صباح النور. طيب ليكي احجزي لي جنبك انا جاي. لا شو نايمة فايقة عم بلبس، يلا جاي على الطريق. يلا bye bye bye. لك شو هاد؟ رجعتي نمتي؟ قومي سميحة، قومي تنشطي لك شوي، عندك دوام. سميحة، ايه على فكرة انت ما عم تكذبي على رفيقتك، عم تكذبي على حالك. ها قومي عم اقول لك بلا كسلانة. انت شو بدك؟ مو رايحة على الرياضة؟ ايه خلص روحي وسكري باب وراكي. إيه مو الحق عليكي، الحق علي اللي عم بنصحك، ان شاء الله عمرك نفسي. ليلى موبايلك عم يرن. شو؟ موبايلك عم يرن. شو السهلة ليكون غلطانين؟ مين هون؟ ايه الو. ايه ليلى، مين عم يحكي؟ اهلين، اهلا وسهلا. اهلين استاذ. ايه ايه خلص، ايه عرفت وين الشغلة. ماشي okay bye. بتعرفي هالنهار بيطير العقل، ما رح روح منه ولا ثانية. معك حق. حقوم جهز حالي على بكير.